السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. أساور الفضة الباب التاسع. هدى كانت تطرق الملابس الداخلية وفجأة انفتح الباب ودخلت علي بيبي. سليمة شافتني وشهقت ضربت على صدفها. يوم دخيلك يا ربي، هاي شنو ولك؟ حكتها بصوت مفزوع بحيث قمزتني وجو البنات شيماء وضحى يركضون على صوتها عبالهم صار شي. حكيت بخوف وانا بعدني بطرق الملابس الداخلية. بيبي خوفتيني شنو صاير؟ كنت احكي واباوع داير مداير بالغرفة على الشي الغريب اللي خلى بيبي تصرخ متفاجئ. يما عزة العزة شاس نيمة هاي شنو البقعة السوداء على جسمك؟ كانها صخام اسود. روحت على المكان اللي تحكي عليه. كانت ترصد على الوحمة. روحت عليها، كنت متعودة على وجودها، شي طبيعي. كانت وحمة سوداء مثل الفحم ملتحمة منطقة الخصر، محتلة منطقة الخصر الجانبية ونازلة على الفخذ والحقيقة بياض بشرتي زال من ببزها، وهي تقريبا كان طولها 60 سنتيمتر، بس هي اللي كان شي عادي بالنسبة اللي تعودت عليها واستغربت من صرختها مشافتها. شيماء شنو السالفة بيبي؟ لا تقولين انتي ما تعرفين ابو احمد هدى من جابتها امي؟ وليش اتذكر عليها من كان جابتها امك عدها وحمة سوداء، بس اكو اشو هاي كبانة وصايرة عبالك بقعة تخوف عقدة حواج بهاي شبيها. شو تحس؟ اشو هاي قاعدة بالقاع وتربع وصار تلطم على رجليها وتولول. يما الصخامة كأثير كنا بوحدة صرنا باثنين. ضحى استغفر ربك شنو هذا؟ ولك عوبة ايش قاعد تحكين؟ انا كنت شايلة هم شيماء عنست والنوم طلعت لها وحدة مشوهة. اويلي على حظك يما اثير، بناتك ولا وحدة بيهن براسها خير. وحدة شفتت والثانية عنست وهاي مشوهة. وكانت بيبي تحكي وانا واقفة صافنة عليها. كانت تدردم وتهز براسها منا ومنا. يما اثير وين كانت لك هاي؟ شيماء بيبي كافي ترى ما يرادلها كل هذا الدق واللطم. اسم الله على شنو تلطمين؟ خايبة باكر عقبة من يردون يجوها خطابة شنو اقلها بتها مبقعة ولسانها مقطم. هدى لا بيبي مو بس هيجي والطامة الكبرى اذا اخفوا بيبي سليمة قبل ينهزمون من الباب. صفقت ايدها اثنينهن وغمتني منهم بدا شعوة. بس الله شو اسوي بيك؟ ما بقي بيك اي شي صاحي. اضحك صاحي لو نايم. ما حسيت ان نزعتنا عنها وشمرتها علي. ابتعدت عن الهدف وقع بصفي واخس يا بيبي. طلعتي حوله. صدق لو قالوا بالمثل اللي يشوف بلوة الناس تهون عليه. مصيبته احمد واشك رك يا غب. كملت لبس ملابسي. هي كانت معصبة وانا احتاريت شلون العب باعصابها. بنت الكلب مو من الحولة خايبة الغزمة ام لسان نص البقعة. يما فديتني اخبر. هدت علي تغلط وتسب وشي ما لازمتها وتهدي بيها. وضحى تسكتني ضحى بصوت ناصي. لج هدى ابوسن ايدك كافي تكفي الشر. لا يجي بابا ويشوف الهوسة ويسمع بيش متجاوز على بيبي. والله يجندزك ما عنده مانع. لج هديتي هديني عليها اجوز النار. والله اطبقها واحطها بكونية واذبها بالشط واخلص الناس من شغها. والله اقدم خدمة انسانية تاريخ البشرية. ضحك ولازم نروح ما تضحك ليش كافي الله يلعن ابليسك. شيماء طلعت بيبي من الغرفة وقعدت تهدي بيها تهي بهي ولا النوب. طلعت هي زعلانة اشو هدت علي وما بغت حكاية ما ذبتها. دخلت شيماء وسدت الباب وانتجت عليها وبوعت عليها. ليش هدى شلون بيك هاي؟ بيبيتك ما راح تسكت وراح تنتظر بابا يرجع وتوزع عليك. خلي تطير هي وابنها. اشو هي الهدت وهي الحكت؟ انا مو يمها. هدى عيب شنو الحكي؟ عمي يا عيب جاي تحاسبني علي يا اخ. احلف لك بالله يضا منو هذا الحكم؟ شاب عمرها 17 سنة تعرض لابشع الاهانات من غية جبيرة اشقدها وش كبرها عليها عتب. منو بيننا لازم يعرف العيب ويتحاسب على كلامه. انا لو هي شي ما يخالف حبيبتي. هي مرة كبيرة مخالفة وانا طفلة صغيرة زعطوطة. هم عندي عذرية. ليش ودا شلون بيك؟ انا دا احكي وياك هالشكل لان انتي اختي الصغيرة وابونا عليك تسمعي كلامي ما عليك منها. يا الله هذا مو راح اسد حلقي
الخاطرج. بس ها من هسه أقولكم إذا أجوني خطابة ما وصيكم هاي ببيتكم تاخذوها وتحطوها بالصندوق وتخلصوها وتخلوها فوق السطح حتى تمشي سالفة خطوبتي على خير. ماكو إذا حضرت عجوز النار للخطوبة والله يخرب كل شي وينهزم العقيس بليلة الظلمة. شيماء والضحى قعدوا يضحكون على كلامي. رحت توضيت وصليت وصبت لي شيماء غدا. اسمع عجوز النار تحكي بينها وبين نفسها تطفحين سم ان شاء الله. حبانا ما اسمع صحيت بصوت عالي سم ببطنك، سم اللي ببطني يكرهوني. حطيت الصينية وقعدت اكل قدامها على كيف واتدلع واباوع عليها. صارت حمار تريد تنفجر. خايبة اكلي عادل لا اجي ادفر في فتشك. عود تدلع يلوق لأم حلوق الدلع من الصلصان. عدت اليوم وأثير بكبرة ما اجه. صرت اكره كلمة بابا. مضت الأيام وقمت كل يوم أداوم وأرجع وأحاول ما ألتقي ويا بيبي. أتجنب هالإنسان هينقط عسل. وبيوم من الأيام كنت ناسة من سيارة تافت قريب على المنطقة وكانت تشوفني شيماء. وصلنا البيت وشيماء نزلت علي أكثر وأربع تحقيق. هدى هذا شنو اللي شفته أقدر أعرف انتي شو تسوي راكبة ويا رائد بسيارته. لنقت مستحية من أختي لأن تعلمت ما أضم عنها أي شي. رائد من شافني غابة راكبة عبرية رفض وقال لي كل يوم أنا أوصلش. فقيت فغير على منطقتكم صعبة تفغين عربية لوحدك. صرت شنو يجي ويوصلك على أي أساس تسمحين لنفسك تصيدين لواحد ويا رجال غريب. هذا مو رجال، هذا غاد ابن جواريرنا اللي كان من احنا صغار ويانا وانتي بالذات تعرفين اخلاقه. اي نعم اعرف رائد خير المعرفة. بس هذا الكلام راح يقنع بيه الناس اذا شافوش صاعدة لوحدك وياه. منو بيهم راح يتفهم موقفك. هدى ترى الناس عليها الظهر والاصول تبقى الاصول وانتي كبرتي وتعرفين الصح من الغلط. اسألك بالله لو وحدة من صديقاتك تعرفين تشوفين وحدة يومية تجي ياخذها من المدرسة وتصعد وياه بالسيارة. الواحد هو شخص مو غريب ومن وراء أهله شنو راح يكون حكمك عليها؟ سكت ما جاوبتها. كان كلامها صحيح. احكي اشو سكتي؟ طبعا ما عندك كلام تجاوبين بيه. ليش تنطين على روحك لازمه وتخليني يسوى ما يسوى. يبيع مثاليات براسك ويصير براسك واحد بالشرف ما حد يحكى. شوفي هدى اليوم صار راح عندي إلك بس بعد انسي شي اسمه رائد يوصلني. واذا كان همك الطريق وشايله همه لا تخافين انا من باكر اجيب لك خط حتى لو عرف اجدي وادبر لك الكروة ولا بعد تركبين ويا رائد. دنقت شي يومه. هذا هو صار بعد ما تنعاد أبد وعد. عافية هدى الله يرضى عليك ويكملك بأرضك. ترى احنا ما لنا غير بس سمعتنا هي تاج راسنا وخليتنا نمشي بين الناس بفخر. ما حد يقدر يتجرأ يمسنا بحكاية لأن شريفات الناس من تريد تحكي عن الشريفة توزن كلمتها 1000 مرة قبل لا تحكيها. رحت عليها وبستها من راسها. ما اطمني انا تربيتك ما ينخاف علي. حضنتني. هو انا هذا اللي مبرد قلبي وجابر خاطري. الله ما يضيع تعبي بيكم. يوم ثاني بدأت اتفقت ويا بنات عندهم خط يوصلهم طلبت منهم يحكوا لي ويا السايق مالتهم. الحمد لله وافق يوصلني ويا البنات. بس قبلها انتظرت فات حتى احكي وياه وانطي خبر. بس كنت شايله هم وين بعد اشوفه. وشوي وجه راد وسلمت عليه. يلا هد صعدي يلا هد الصعدي. حتى وصلت وقفت بمكاني ما تحركت. ابتسمت بوجهه. غائت شيماء اجبت لي الخط ويا البنات. بعد ما ارجع وياك عقد حواجبه. ليش وين كانت عند السائق بداية السنة؟ هدى شنو صار؟ شيماء البارحة شافتنا سوية من توصلني وظلت تحكي علي. ليش انتي ما قال لخواتك عني؟ لا غاد قلت لهم لين ادغي بيهم ما يوافقون بوقتها. رائد كلش ضاج وقال رائد هدى ها غاد اخ يابا يعني شنو بعد ما اقدر كل يوم اسمع نبرة صوتك الناعمة من تقولين غاد للضوج عافية الخاطري. هو صحيح اهلك منعوك عني بس ما يقدرون يمنعوني عنك. راح ابغى كل يوم امر منه بوقت الحلا واشوفك حتى لو من بعيد. ترى انا هم اخاف على سمعة ام جهالي تجيها حكاية من ورا ابو بيتها المستقبلي. مرت علي يا رب قد احبه. كلامه هذا بالنسبة لي مثل وعد. يقول لي هو باقي موجود بحياتي وهذا الشيء يكفيني. وصلت الكية ورحت ويا البنات ركبت وطلعت قاعدين بالجنب والاخير وعيوني على الشارع والسيارات. وكان تمام من يمي سيارة عبس مزينة بشرايط ملونة وباقي ورد بالمقدمة وكاتبين بالجامع الورا 1000 مبروك بالرفاه. وبعدين كان قاعد
عروس لابسة برنوس أبيض وجهها ما يبين، والعريس لابس القاط والضحكة شاق حلقه وعيونه تدمع. بديت راسي فضول عد أشوف العروس، صرت أتخيل نفسي بمكانها ورائد بمكان العريس. حسيت قلبي فوت نبضة وبعدها تاهت علي النبضات. أول مرة بحياتي يطري على بالي هيج تفكير. سحبت نفس عميق وتفكيري أخذني البعيد. كنت ساندة راسي على جام وسبحانة وابتسامتي مرسومة على وجهي. قمزت من مكاني على صوت هو من قوي. انتبهت على السيارة تمشي بموازنة سيارتنا. روعت شفتها راد ابتسم لي. صرت أضحك وعيوني تلمع والتفتت عليه أباوع. خاف البنات يحسون بي. رجعت أباوع عليه شلون يسوق ولابس النظارة الشمسية. اتجنن عليه. هربنا من التقاطع وافترقت الطرق. رفع ايده بحركة وداع. يوم من تروح لك فدوى بيبي سليمة وعشيرتها. وصلت للبيت وشفت شيماء بالمطبخ تسوي الزلاطة والدردم. سلمت عليها ما ردت السلام. ما انتبهت علي. هاي ايش بيها؟ دورت على ضحى ماكو لا هي ولا سليمة. رحت دخلت بدلت ورجعت المطبخ. اليوم شيماء مبين عليها معصبة ونازلة على جدوى ترقع. اقول شيومة ضحى وبيبي وين؟ شيماء راحوا المضمد. بيبي راسها يوجعها وتريد تقيس الضغط. وقالت ضحى تعاي وياي. دايخة ما بي حيل امشي لوحدي. هدى خاف اقول شورت بيها وانتي ترزليني فخلي اسكت احسن. شيماء الحمد لله هاي انتي ساكتة هالشكل تحشين العدل وتردين تحجين شنو تسوين؟ شنو شبيك شيومة؟ اشومه على بالي. سكتي هذا استاذ ليث اليوم طلع لي على دوري. شنو شبيه حجر افندي؟ ثابت وجهها علي. زين والله حافظ الاسم. مو كل مرة يمر علي يعني انا واحد اسمه حجر. هيك شخص صعب تنسينه اذا كان هذا الشخص شاغل تفكير اختي. وهسه احكيلي ايش بيه. انا منذ ذاك اليوم قلت لك على موقفه وياي بس ما قلت لك سوى بكتب وحاجتي وقطعت علينا السالفة. ذاك اليوم من لزم ايدي حيل. بيومها انا قمت كلني ارجف. هو انا من كل شي دخت عليه خايفة وحاطة قلبي بشيشة. وانه هو اخذني على غفلة لزم ايدي وسحبني عليه. اجيت اموت انا بدمي من الخرعة. ما كنت وقت متوقعة يسوي وياي هالشكل. قربني عليه بحيث إلا شوي وكان وقت بحضنه وقعدت بحضنه. أنفاس الحارة صارت تضرب على خدي همس بصوت خشين يبعد. هو شنو حضرتك قاعدة تصرفيني؟ صارت عيوني بعيونه. حركة المفاجئة. سحبت مني الكلام وصرت أمتمت بالكلام. إيش شو تريد مني؟ ما افتهمت قصدك. بديت أتمالك نفسي وأرجع أجمع شجاعتي حتى ما أبين أنا متأثرة بيه وخايفة منه. أشوهد إيدي ما أسمع لك تتجاوز علي. كنت أحرك بإيدي أريد أسحبها من بين إيدي. خاف أحد يدخل علينا ويشوفنا. ساعتها تصير سمعتي من كل لسان نتب. إيدي بقوة بحيث حسيت بها خلعت. دخيلك ربي مو إيد خزمني وحكى